السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا على خير وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اش اخباركم؟ كي بقيتوا مزيان؟ كي داير الاجواء عندكم؟ كاين شي برد وشتيوه؟ تبارك الله مكناس كاين البرد، كاين البرد موجود والشتا تبارك الله، الله يعطيها لينا على قد النفع. هنا بغيت نطلل عليكم، نشارك معكم طويجن وجدته للغدا، كنوجد فيه الغدا. هنا خلاص شحرت الدجاج مع عطيريه وبصيله ومطيشه. Après شديت الخضيره كاملة، غسلتها قطعتها وشرملتها مزيان، وهنا كنستفوها في الطويجين كيف ما كتشوفوا معايا. وصافي غادي نخليو الطويجين يطيب ويتعسل على خاطرو وتشحر مزيان الخضيره ويجي معلك. يلا خليكم معايا، بغيت نطلل عليكم ونشوفكم كي بقيتو. درت شوية ديال الزيت في الاول مع الدجاج، ودابا غادي نضيف هنا في الاخير زيت بلديه ونخليو الطويجن يتشحر. هو راه باقي ما طفيت عليه. وبصحه والراحة غداتكم.